واش درت مع القايد والوقاف في حكاية النادر اللي تحرق؟ واش تحب نقول لك يا بني؟ انا اعمى وما قدرت ندير معاهم حتى شيء. بصح يا عمي والله غير هما اللي حرقوه. صحيح، وانا شاهد سمعت بودنية هاد الوقاف يقول احرقوا ما تخلي والو. صح انا ما نشوفش، لكن نسمع ونفرز صوته من أمية. وكي راح تشكيل ولاد الرومية واش قال لك الحاكم؟ قال كيفاش يتهم الناس وهو اعمى. والاخر عمي كيفاش راح نسلك انا وخويا معاش؟ ربي حنين وكريم نلقاو حل. راك وعدتني يا عمي. ما زلتني انا وحدي، وحدي ما تكون غير ليك. ان شاء الله ان شاء الله. انا درك نروح وسلكها على ربي. الله بسلامة وليدي. في الامان عمي. راني تفاهمت مع عمي عليك باش تولي حلالي. نجوم السما قرب ليك مني. هذه هدرة الرجالة. الموت خير منك. من بعد توالفي. بابا يحبني وعمره ما يرهني. عمي عمره ما غربية وما يطيحش بكلامه. شوف لك وحده خير مني توالمك خير لك. ما كانش خير. نكرهك. وانا نبغيك. تذكوش في راسك ما تفهمش. بجاه ربي قلني عافني اخطيني. راني رايح. يجي نهارك كي اليوم. طريق السد دي ما ترد. روح الله لا تربحك، الله لا يطلع لك جريه. تفوه عليك يا عيلة الفول. حليمة الغدا سجان، الكسرة طابت والبنا وبارد. راني شبعانه يما. يما وش بغى عامر من عند بابا؟ جاي يشوفوا على النادر اللي تحرق وشوف كيفاه يتفاهموا مع خوه، وباباك مسكين راهو في حصله كبيرة. هيا بنتي انا نستناوك على الغدا. هيا. كذاب. صباح الخير يا نجمة الصباح. ايه يا عودي، صبحت على حمرة الخد ما ردت صباحي. انا حر ولازم نبدل مراحي. سير سير يا عودي سير. حليمة وشكون الفارس هذا اللي كسر حرمتنا بلا ما يعيط من بعيد؟ طلاب ما جاي يطلب في الكسرة والماء. علاه سمع بينا نمدو في الصدقة؟ سيفيه سيفيه، شكون اللي جاي يكسر علينا الحرمة؟ هذا راجل وغلط في طريقه وهذا ما كان. جيب لي المقروني نعطلو الطريقة. يا راجل هذا الشيطان. قلت لك جيب لي المقروني. يجيب لك مقروني؟ ايه هذوك نجيبهم. ايوه. سيفيه وراه المقرون. سيفيه ها هو المقرون، ها ها. لو كان عندي العينين نعتلو الطريق منين وما يروحش سلم من يد جعفر. صباح الخير يا نجمة الصباح. تذاك وش في راسك؟ ها؟ ما تفهمش؟ بجاه ربي قلني، عافني، اخطيني. راني رايح. يجي نهارك كي اليوم. ايه يا عودي، صبحت على حمرة الخد ما ردت صباحي. أنا حر ولازم نبدل مراحي. سير سير يا عودي سير. هدن روحك يا ابو العرس، بربي ان شاء الله خير ان شاء الله، وتفرج وتجيب لنا تكر ان شاء الله. ان شاء الله يا خويا ان شاء الله. واش راه صاير؟ واش راه صاير خويا خدومه؟ خدومه واش كاين؟ علاش راكي تبكي؟ خويا بالعرس ربي يعطيك الصبر، ماتت هي والمزيود. معليش معليش يا ابو العرس معليش، مكتوب ربي. لا اله الا الله. الله يرحمك يا مرتي، كنت مرة صالحة كما قال خويا بوزيد، ربي مقدرها تقدير. واش رايك يا حصاني؟ راني مليح؟ اليوم راح نقابل زينة البنات اللي خلات قلبي حيران. هاي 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 ما نطولوش. هاي يا سعود، سعود، وين راك؟ يا سعود. يا سعود، سعود، يا نوضة. بعقلك بعقلك برك بعقلك يا ابني، نوض روح تصرح. قال لك الراقد ما عطاتو امك كسرة. نوض يا ابني، انت وش بيك؟ نوض نوض. واش صرا لبو العرس؟ شي من عوايدو يخرج من الدشرة بلا ما يخبرني. ولازمني نعرف سر هذه الحكاية. صباح الخير اللي خليتي قلبي حيران. صباح الخير يا فارس الفرسان، يا بطل الشجعان. بجاه ربي يا فارس، انت منين؟ أنا فارس ومعيشتي في زنادي، وناوي نديك يا غزالة تكوني أم ولادي. لو شافك بابا لا شفا فيك العديان. روح روح اهبط العين، راني لاحقة، ورد بالك من الرعيانة. حليمة، أيما حليمة، القلبة راهي فارغة وباباك لازم يتوضا. ايه نعمرها يما، نعمرها نعمرها يا يما، نعمرها لك. ايه يا بنيتي، اليوم راني نشوف فيك فرحانة، كاينة حاجة ولا؟ لا لا لا، ما كان حتى شي يما. كان والو، اما لا خلاص، ادي القربة عمريها وارجعي بالخف. معليش روح. راه طل خيالك وخلاني نخمم، وانا على بعادك يا وردة ما نجم، وقلبي من غيرك راه مظلم. كلامك صواب وعنده معنى. مرحبا كي جيتي والبارود عليك تكلم، يا الزين والقامة ما خليتي. لكن انا ديما نخمم، قولي لي كي تكلم البارود يا اخي ما خفتيش؟ اسباب البارود نتايا يا فارس، والمقرون كان مصوب ليك، لكن الحمد لله انا وفيت بعهدي وراني جيت. شفتك وديتي عقلي، خليتيني فريسة بلا روح، من بعد ما كان القلب ناسي الحب ومجروح، وانا طالبك في الحلال. راني معطية لأهلي ومالية. بابا بغى حليمة ضرة، والضرة مرة. بابا بغاني رهينة ورهينة شينة. روح روح، أنا خايفة عليك تكون ضحية. ما نقدرش نخليك وانتي ما تهوني عليا، إلا إذا كان قلبك ما تعلق بيا. قدها صفصاف وسالفها يجري على الخد سواقي، اسمها حليمة لا بغات ترد على جوابي، خلاتني محير ومهموم ومشات الغادي. يا حليمة لا تعذبي القلب اللي عليك ينادي. دار أهلي مفتوح وراني نستنى في قدومك. ما نفوت هذا اليوم حتى نجي نطلب يدك من باباك. كي نوصل راني نعطيك الإشارة. أنا مازالني نخمم في حكاية فارس، يلزمني نعرف شكون هو. حكاية الفارس غير نحيها من راسك، حكاية صرات وما تزيدش تتعاود. أنا اللي يهمني حليمة تتزوج في الساعة. يا أخي على بالك حليمة ما تحبش عامر، كيف حبيتها تتزوج به؟ عامر ولد خويا هو اللي قريب ليها، ترضى ولا ما ترضاش كلامي هو اللي يمشي. بنت العم الزين والقد، الفهامة والرد. وانا فيك ما نرغب، شحال من مرة خليتني نغضب. يا حليمة راكي حيرتي قلوب الرجالة. انا عمري ما نفكر فيك، وريحة ديما نقول لك لا لا. سهلي ما تعشقيش من والا. اهلي ومالي راهم في حالة، الدين نتاعكم خلاني حيرانة. وانا حبيتك وعشقتك بقلب صافي. والوازنة اللي راهي في حياتك؟ هاجر ما تظنيش، وانا رغبتي في الضنايا. انا ما نحبش نكون ضره، الضره مره. بعد من طريقي خليني نعدي. والله ما خليتك حتى تكوني حلالي، والا عمي جعفر يدفع اموالي. وقيل ما تفهمش، قلت لك بعد من طريقي قيلني. بربي ان شاء الله تكوني حلالي، راضيه ولا ما كيش راضيه. نهار كي تكوني عندي معاك حساب كبير. معليش يا بنت جعفر، نهارك عليا كي تطيحي بين يديا. عمرتي لنا القربة، صحيتي بنتي. يا طفلة واش بك راكي تايهة، راسك ماهوش معاك، علقي معايا القربة. حتى شي. السلام عليكم. وعليكم السلام. مول الدار راهو هنا؟ نعم. إيه بصح انت شكون؟ ضيف ربي ومعاه الخير ان شاء الله. قولي له حاب نشوفه ونهضر معاه. إيه استنى هنا. سفية، شكون اللي جا؟ راجل غريب وحب يشوفك ويهضر معاك. غريب؟ احنا اول مرة نشوفه. بخله. ايا صح. تفضل. يزيد فضلك. السلام عليكم. وعليكم السلام. تفضل ابني، تفضل اقعد. يزيد فضلك. ما التهلي ذا عمي؟ خير ما جابك. خير ان شاء الله. انا اسمي بولعراس، كنت متزوج هذه مده. زوجتي توفات الله يرحمها وهي تزيد، ومعها المزيود الاول نتاعنا. ربي يرحمها. وانت وعلاش راك تحكي لي هذه الحكاية؟ على خاطر قررت نتزوج. ملي هذا الموضوع نسيته مده. ربي يسهل. وانت واش تحتاج مني؟ بلغني انه عندك بنت الله يبارك صبية، وانا قاصد الحلال وناويها زوجه ليا. شكون اللي خبرك بهذا الكلام الفارغ؟ انا ما عنديش طفله للزواج، والطفله الوحيدة اللي عندي عطيتها لولد عمها. بصح انا اللي عارفه هي مش قابله هذا الزواج. تتزوج واحد ما بغاتوش هذا حرام. انت اللي تعلمني الحلال والحرام. اخرج من داري، اخرج. هيا. عقلك بركاش، وش بيك؟